حنا دولة إسلامية لا نقاش فيها، وشعار أمير المؤمنين اللي حامي الدين الإسلامي. كنصوتوا هنا على هاد الطبلة على قوانين المالية كل سنة فيها 10 الملايير ديال الدرهم ديال الدخان وديال الطاسة ديال الخمور، وكنتخلصوا منها المنضات ديالنا، وعموديات كيشدوا فلوس من الكازينوات كيدخلوها ويسيروا بها. الله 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 الله. طلعوا دخلوا المداخل ديالو وتخلصوا فيه الموظفين وتخلصوا فيه التقاعدات وتخلصوا فيه التعويضات، وتجي تقول دابا راه بغينا نغيروا الدولة الاسلامية، ما الدولة الاسلامية. مين الوحش ده؟ فراسكم في امستردام كتباع كتسمى ديال المغرب، في les coffee shops كيسموها ديال المغرب. يعني ملي كتخرج كتامه كاين الماركات، يعني ملي كتخرج، يعني من يدافع عن الوضع الحالي يدافع على بارونات المخدرات. ماشي اليوم تخافوا على الشباب ديالكم من هذا الويل، من هذه اللي كاينه دروك. قلبوا اش كيتباع، قلبوا الكحله بشحال كتباع في طنجه، وقلبوا البيضة بشحال كتباع، وقلبوا الهيروين بشحال كدار. ايوه كده يا وديع، اخيرا فهمت يا وديع. تلميذ.